أنا مش ناوية أخوفك، بس اللي هحكيه حصل فعلا. الساعة كانت 3 بالليل والبيت كله ساكت، ساكت لدرجة إنك تسمع صوت قلبك. كنت في أوضتي، بس كان في حاجة حسيتها بدأت تتحرك حواليا. الساعة كانت قربت على 3 بعد منتصف الليل، وكل حاجة حواليا كانت هادية زيادة عن اللزوم. كنت قاعدة لوحدي في الصالة وقلبي بيخبط من أقل صوت، وأنا خارجة من الأوضة شفت طفل صغير واقف في آخر الطرقة. مفيش نور بس باين عليه باصصلي. كنت على وشك أسأله انت مين، بس قبل ما انطق رفع ايده وشاور عليا. بدأت أمشي ناحيته، كل خطوة كنت باخدها الأرض بتزيق تحت رجلي والنور بيطفي ورايا واحدة واحدة. وبعد كام خطوة الطفل اختفى. لفيت وشي بسرعة، لقيت حد تاني واقف في أول الطرقة، أطول وساكت، مش بيقرب ومش بيبعد، واقف كده كأنه مستنيني أتحرك. لفيت بسرعة وفتحت باب الأوضة، بس الباب فتح لوحده. كان في صوت خطوات ناعمة بتدخل، بس محدش دخل. بصيت في المراية والمفروض أشوف نفسي، بس الانعكاس كان بيبتسم وأنا ما كنتش مبتسمة. قربت من المراية بس حسيت نفس دافي بيقرب من وشي، مش نفسي، وفي همسة في ودني قالت لي انتي مش لوحدك. فتحت المصحف وبدأت أقرأ اللي حافظاه من زمان. ما كانش فيه أي أمان غير في الآيات اللي بتهدي القلب. وبالفعل كل حاجة اختفت، كل حاجة سكتت، بس الساعة لسه واقفة على 3 بعد منتصف الليل، وكأن التوقيت ده مش عايز يخلص. علماء النفس بيقولوا إن اللي بيصحى كل ليلة نفس التوقيت ممكن يكون جسمه بيتفاعل مع حاجة مش مرئية،